السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ عواشركم مبروكه. اليوم جيت نحط معكم هاد الكيكات الكوكوط اللي كتجي ساهله وسريعة التحضير، وكتجي كذلك خفيفة وزوينه ودغيا دغيا كتوجد معنا. المقادير لهاد الكيكه غادي نحتاجو 3 ديال البيضات الا كانوا صغار وجوج الا كانوا كبار. انا هنا استعملت 3 ديال البيضات حيت كانوا صغار. غنضيفوا لهم واحد sachet ال vanille، قبيصه الملح وسكر سنيده، كاس ناقص واحد شوية، يعني كاس الا ربع. غادي نطربوا البيض مع سنيده مع ال vanille، هما الاولين حتى تيطلعوا لينا، تتضاعف الحجم ديالهم. غتسمحوا لي البنات على التصوير، على حيت كنصور بيد وشاده التليفون بيد، يعني كيتحرك ليا شوية التليفون، ولكن المهم راه الفكرة ان شاء الله واضحة وباينه. هاد الكيكه كنديرها انا شحال هذا من عام، يعني كتجي سهلة وسريعة وناجحة 100%، يعني ماشي بحال ديال الفران تقول طلع ولا ما تجي ما تصدقش، لا هذه كتصدق ان شاء الله. ضفت هنا نص كاس ديال الزيت، زيت المائدة. وعاودت استمرت في الخلط. كيف قلت لكم ما تديوش على التصوير، مرة كتتلف لي يديا. هنا ضفت نص كاس تاع الحليب، ماشي بارد، يكون شوية دافي. في هذه المرحلة تقدروا تحيدوا الطراب وتستعملوه ال fouet الا بغيتو، كيف ما تقدروا تبقاو تخلطوا نيت بالطراب. هنا ضفت 2 معالق كبار الكاكاو، اللي كيفضل مذاق القهوة تقدروا تضيفوا القهوة سريعة الذوبان، كتجي كذلك زوينة. انا ضفتها فيها، ها هي معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان. ونخلطوا كلشي مع بعضياتو. عاد كنضيف واحد معلقه صغيرة تقريبا ديال الخل. كيف ما كتعرفوا الخل كنستعملو كمحسن طبيعي للكيك. صافي كنبدا نضيف الدقيق على حسب الخليط. صافي نبدا نضيف ونطرب. تقريبا هنا ضفت 8 ديال المعالق الدقيق. ومن بعد ما نخلط غادي نشوف عينيا ميزاني ديك الساعة الخليط كيفاش على حسب نوعية الدقيق. صافي من بعد ما خلطت كلشي، نسيت ما وريتش في الفيديو انني ضفت 2 خمارات حمرين. صافي هنا الكوكوط ديالي كيف ما شفتوا راني دهنتها ورشيتها بالدقيق، دهنتها بالزبده ورشيتها بالدقيق، وغادي نصب فيها الخليط باش ما تلصقش لينا. وغادي نسد عليه الكوكوط ونشعل عليه النار تكون مهيله بزاف. وغادي ما نديرش الصفاره الكوكوط حتى تيبان لينا، ما باينش في الفيديو مزيان ان الدخان طالع، هذا كيعني انها طابت، يعني كيكون واحد ماشي الدخان عفوا البخار، بحال البخار طالع. صافي يعني راه طاب تقريبا، كتستغرق ما بين 30 دقيقة حتى 45 دقيقة. صافي كنسقيوها، انا سقيتها بالحليب بارد، والتزيين كيبقى اختياري. درت فيها هنايا دانيت شوكولا وصافي، وكل كيزين على حسب الرغبة، وبالصحه والراحة.